عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم وقناتنا بوسلام برو. معكم اخوكم بوسلام، واليوم عندنا فيديو جديد، فيديو رائع اخوتي نخليكم على الاعلام الجزائري والبكوشكه كيف ما العاده. طبيعة الحال معروفين مغلوبين مع ربي، والله الله يهديهم الله يهديهم. خليكم ورجعوا من بعد ان شاء الله. الداخلي لما الانسان يروح ويسافر الى فرنسا، فرنسا ما بقاش نفس هذيك القوه اللي نعرفوها يعني مسبقا، ما بقاش. كذلك فيه اليوم وعي افريقي، ولا سيما في الساحل، وزاد ظهرت بلدان اخرى يعني قويه اليوم، يعني مثل الصين، مثل روسيا، مثل حتى الامارات والترك اللي راهي يعني نفست يعني وتنافس فرنسا في هذه المنطقه. اليوم واش بقى لفرنسا؟ بقى لها جيبوتي، وبقى لها نظن الغابون، وبقى لها كوت ديفوار. هذا واش بقى لها يعني. اذا ما تستطيع حتى قوتها بدات تنضحل، لانها حتى هذه البلدان شافت باللي ماهيش مستفاده. انا كان لي لقاء مع صحافي من مالي، واش قال لي يا زميلي، قال لي حتى أنا الضرائب تاع الشركات الفرنسيه اللي تعمل في مالي وانت تدفعها في فرنسا، ما تدفعهاش في يعني بكل صراحه موش ممكن ان هذا البلد يبقى انه يستغل ثروات يعني هذه البلدان بدون ان هذه البلدان تستفيد. كذلك من الضروري كذلك حتى يعني البلدان الافريقيه تخرج شويه من هذا الجمود، يعني تروح الى اشياء ملموسه بكل صراحه. الى حد الان ما فيش سوق مثلا افريقي مشترك. نعم. علاش؟ يعني اقتصادي ممكن ان نخلق هذه الاليه. موسى بودهان، الجزائر في وهران او مستر وهران عرف منذ 2013، نحن نعيش الدوره الحادية عشر. الجزائر اخذت على عاتقها المرافعه من اجل افريقيا في كل المحطات. رئيس الجمهوريه يراس الاليه الافريقيه للتقييم من اجل او من قبل النظراء، يعني هذه المنابر الافريقيه. ما هي الأسباب وما هي المميزات وما هي الدواعي اللي خلت الجزائر تتبوأ هذه المكانة في إفريقيا؟ إضافة لما تقدم به الأستاذ ريدي وهو مشكور، أقول بأن الجزائر الآن عن جدارة واستحقاق في الحق كانت وما زالت وستبقى دائما مكة للأحرار وقبلة للثوار في كل القضايا العادلة وفي مختلف أنحاء المعمورة. القضايا العادلة نحن نقصد خاصة القضايا المتعلقة بإفريقيا، القضايا في الصحراء الغربية وكل القضايا. الجزائر محترمة جدا لأن مواقفها ثابتة، مواقفها مشرفة، مواقفها تاريخية، مواقفها لا بيع ولا شراء فيها وما إلى ذلك. إذا تحترمها كل الدول وخاصة دول إفريقيا، لأن الجزائر مثل ما ذكر الأستاذ أحسن مدافع شرس على إفريقيا، بأن تكون لها مكانة محترمة، مكانة في مجلس الأمن الدولي على الأقل بمقعدين، تدافع عنها من الناحية الاقتصادية، من الناحية الأمنية، في كل المنابر، في كل المحافل الدولية والقارية والجهوية. تدافع على إفريقيا، تدافع على العرب، تدافع على المسلمين، تدافع على كل الحرار في مختلف أنحاء المعمورة كما قلنا. فإذا لا تستغرب أخي بوعافية لما الجزائر تستضيف مثل هذه الندوات، مثل هذه الدورات، مثل هذه القمم على غرار القمة العربية، جامعة الدول العربية، على غرار القمة المتعلقة بالاتحاد الإفريقي كل، على غرار واحتضانها. الجزائر تحتضن مجموعة من الآليات الإفريقية والعربية على غرار الأفريبول، ربما سنتحدث عنها، المنظمة الشرطية للتعاون الافريقي. يعني نقطة مهمة أطارها الأستاذ مصطفى دريدي، ولكن أردت أن يسمي الاسم ولكن ربما في هذه ثلاث دقائق أو 4 لم يذكر الكلمة، وهي فرنسا. ربما فرنسا هي أسس المشكل في إفريقيا، وشفنا كما قال النخبة الثانية أو الجيل الثاني في إفريقيا بدأ يتحرر. صحيح. آخرها في السنغال. صحيح. في دول النيجر إلى غير ذلك. صحيح. يعني فرنسا راهي تطرد من النافذة، كيف تعلق؟ إذن هذه مسألة نثمنها، هذه مسألة نتحدث عنها بصوت عالي ورأس مرفوع، لأن الأفارقة أخيرا اكتشفوا بأن العدو الأمس، بأن الاستعمار الأمس لا يريد ولن يريد على الإطلاق أن تتحرر هذه الشعوب في كل الميادين، في كل المسائل، حتى وأن تحررت شكلي فهذا الاستعمار يريد أن تبقى هذه المستعمرات كما كانت لتصريف سلاحها ولترويج لأفكارها ولغاتها وتقاليدها وما إلى ذلك. فإذا
الأفارقة أخيرا ولله الحمد كما يقال هبوا هبة رجل واحد وطردوا هذا الاستعمار، طردوه في الحقيقة من الباب صحيح، ولكن حذري لأن الاستعمار يعني صحيح يقال انه تلميذ غبي نعم، ولكن في مصالحه دائما يريد ان بارك الله فيك. ثمة شركات فرنسيه الان مقبله للاستثمار في الصحراء الغربيه وفي مناطق معروفه يعني. هذا امر يشكل خطوره كبيره على الامن الاقليمي، الامن القومي ان صح التعبير للجزائر، وافريقيا تعتبر الامن الاستراتيجي او العمق الاستراتيجي للجزائر. اقول فقط بالنسبه لفرنسا ما دام ذكرتها وانت مشكور بارك الله فيك، لانها عدوه الامس واليوم وتبقى الى ابد الابدين هي العدو اللدود يعني والدائم والمستمر. قلت سمعنا قبل ايام قليله ان سفن محمله بالاسلحه رست في موانئ الكيان المخزني. ماذا سيفعلون بهذه الاسلحه؟ اذا تهديدات خطيره وخطيره ضد افريقيا والعديد من الدول خاصه المحوريه منها على غير الجزائر، لا سيما الجزائر طبعا، وهناك دول افريقيا مستهدفه. فاذا استفاق وهذه مزيه نثمنها بارك الله فيك ما ذكرتها. وطردوا هذا الاستثمار، واعتقد ان فرنسا لم يعد لها الان لا تاثير ولا يحزنون، ولكن نحتاط فقط من حبالها ومن حيلها ومكرها. استاذ مصطفى أدريدي، رغم انه هذا الامر اللي كنا نتناقشوا فيه لانه الحوار هو يعني مفتوح، أستاذ بوعافية، أعتقد أن 55 دولة وما لها من إمكانيات وقدرات مادية وبشرية وثروات وإلى، تحدثتم عن هذا قبل قليل، أعتقد أنها بإمكانها تشكل لوحدها قوة إن تضافر جهودها وإن توحدت كلمتها وإن أسمعت على لسان ممثليها طبعا الأقوياء. ولن تجد إفريقيا أحسن من الجزائر. لا أقول هذا يعني من باب المبالغة أو شيء من القبيل، لكن هذه الحقيقة. والله لم أجد أي دولة مع احترامتي لكل الدول، لم أجد دولة كالجزائر تدافع عن إفريقيا في كل الميادين والمجالات وباختلاف المحافل الدولية. إذن أستاذ الكريم، الاصطفاف وراء مجموعة ربما ضد أو على حساب مجموعة أخرى. مرحبا بكم من جديد اخوتي خواتاتي، نتمنى ان الفيديو يكون نال اعجابكم. صراحه الاعلام الجزائري كيف ما شفتوا في الفيديو بين فشل ذريع. لا حنا عندنا السلم الدوليين وجاو عندنا وداروا مؤتمر كبير، وحنا الجزائر وحنا القوه المضروبه من عند ربي ولا ما عرفتش اسمهم القوه الضاربه. الاعلام الجزائري اخوتي تيحلم شي حاجه مثل المغرب يبقى غادي تيجبد في المواضيع باش يجبد ضروري المملكه المغربيه. حتى الا ما جبدناش المغرب حتى شنو هذه الحلقه، ما يمكنش حلقه بلا المغرب. واش نجبدوش المغرب؟ ما يمكنش. ما نجبدوش المملكه المغربيه؟ لا يمكن. واش تقول لي انا شي حاجه معروفه واي حاجه. المغرب فرنسا اختارت على المملكه المغربيه لان المملكه المغربيه قوه كبيره، وانتم خلاتكم هذا وبقيتوا جارين. راه معروفين علاش. دوزيام فرانسيس علاش ما يجعلوش 130 سنه او ما يزيد من هذا؟ علاش علاش بوركوا يا خوتي؟ علاش ما يجعلوش؟ وديما مغربي يا خوتي. الله الوطن الملك. شكرا للمشاهده، ما تنسوناش الاشتراك وتفعيل الجرس، لايك، منتشر الفيديو، تعليق محفز. الله الوطن الملك. شكرا لكم بزاف.